نبدا. السلام عليكم، وكي دايرين؟ ونسينا ريوسنا قاعدين معاكم ووقفنا في الرومبا. بلاتي الله يحضر السلامة من هذا النهار. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانين؟ في الصراحة انا ما كنتش باغي ندير هذا الفيديو، المراة عندي راه شهر وهي واقفة عليا، تعال نتصوروا تعال نتصوروا، انا اليوم غنتصور معاها والله يخرجوا على خير هاد النهار. هادشي اللي غنقولوا هاد الفيديو من الصباح انا تنتناقش مع المدام عندي اش من موضوع غنهضروا فيه، اش من موضوع نحيد المسكه، ها المسكه، اش من موضوع نهضروا فيه، اش من موضوع نهضروا فيه. قلت لها راه نهضروا حنا على الموضوع ديال الناس اللي عايشه في المغرب والناس اللي عايشه في طاليان. بالنسبة لي انا اللي باغي يحرق لاوروبا مرحبا به، البلاد زينة، خدامين، تنتخلصوا الحمد لله ونشكروه، بلادنا زينة. هي ناقصه شوية ديال sicurezza عاد الامان. لا ماشي الامان، sicurezza الامان، ناقصها الامان، الامان ناقصها شوية الامان في الصراحة. انا ضاربني البرد. انا بعض المرات فاش نمشي للمغرب تنخرج انا ومرتي السلامة، تتولي تقولي يا ربي نرجع لداري بخير وعلى خير، بخير وعلى خير. صراحة تقال حنا ماشي تنقولوا بلادنا خايبة، بلادنا راها زينة، ماشي خايبة راها زينة، ولكن راه ما كاين فيها حتى حاجة اللي هي قانونية، ما كاين فيها حتى حاجة، ما فيهاش الامان، ما فيهاش الامان. كتخرج يعني كتخرج ما ضامنش راسك، يا ترجع يا ما ترجعش، يا ترجع يا ما ترجعش. هنايا خرجت وما تكنصاصات الليل، ما كاينش شكون اللي يقولك شحال في الساعة الا البوليس. هاد مشاو البوليس عيوقفوك يقولك السلام عليكم، وعليكم السلام، الوريقات يقلبوك يسدوا عليك في الطوموبيل، يسالوك يقولك هاكا وريقاتك وسير في حالاتك. المغرب لو وقفوك البوليس كحلتي بالعمى، الجميع يفكك معاهم، وكي مدير كي ما مديرش. خاصك البينكه، خصوصا لا شافوا ال matricule، خصوصا لا شافوا بلي راه طوموبيله ديال برا، هذيك هضره اخرى ثاني. اودي حنا راه فاش نمشيو للمغرب راه مفرحات علينا صراحة، والله العظيم يا لا مقطع علينا امتى شي يوصل شهر 8 باش نمشيو للمغرب، ولكن راك فاش توصل المغرب راه تيندمك بعض المرات. راه ماشي على قضية الواحد تيتفطح ولا ما تيتفطحش، راه ما داخله حتى حاجة هذاك الشيء، ولكن راه تيندمك بعض المرات. راه حنا يا بالسلامة امينه مشينا للمغرب في اكادير، واش عمركم ما شفتوا السرديل في مرسى وفي المغرب تيتكال ب 600 درهم؟ ها قولوا لي، ولكن ها الصقعه، انا كذب عليكم والله حتى هذه هي الصقعه. نزلنا من القبصه في اكادير مشينا للبور، وقف علينا واحد السيد عنده العربية ملاوطه ما ديوش عليا، وقف علينا واحد السيد قال لك والو تجيو عندي في ال restaurant. هذيك الاكادير المرسى فيها بزاف ديال الريستورات، راكم عارفين نتوما احسن مني. قال لك جيو 52، عقلوا عليها النمرة 52. لا بصح هاد البلاصة راه كان جا واحد السيد، ماشي سيد، راه بزاف اللي كانوا داروا لاحوا فيديوهات باللي كيتشكاو من هذيك البلاصة، القصبة، هذوك المحلات اللي كاينين تما كيشفروا الناس، يعني كيجروك بزاف زيد وعرفتي الحوت عندنا زوين وهذا. فمني كتمشي كتاكل وداك الشيء كتفاجئ بثمن اخر وكتفاجئ بشي حوايج اخرى. يلا كمل. قلت لكم الصقعه، قالت لك جا وقفنا بلا، قال لنا تعالوا بلاصي ما بلاصي بلاصينا الطوموبيل، نزلنا قال لك والو تجيو تاكلوا عندي. انا قلت له ودي باغي نضرب هذا وراه نشوف، باغي نشوف ال port، باغي نشوف ريسات اخرين. الصقعه باك عليا، والو مشيو لعندو مسكين جا طلبنا، والو مشيو لعندو مسكين جا طلبنا. والله ما نكذب عليكم، والله شاهد عليا زدت عليكم شي كلمة. وقفنا لعندو وانا ما باغيش نمشي لعندو، المدام قالت لك لا والو مشيو مسكين. ملي قلت فيها خير، بغات المدام نمشيو تما كاين، نمشيو تما كاين فيها خير. كيجر فينا مني بلاصينا الطوموبيل هو كيجر تابعنا، اجيو عندي اجيو عندي اجيو. جلسنا عنده. المهم كنا غير انا وياه، بنتي ما كانت مخليتها مع ماما. خدينا جوج ال portions ديال السرديل وقرعه المناضه وشوية mista فيها جميع يعني فيها جميع انواع الحوت ديال الحوت، ولكن راه ماشي شي حاجة، غير شوية صغيرة يعني 600 درهم. مني كلينا لا عاود بال détail، مني كلينا المهم فاش بدينا شوية ديال الشلاضه، من بعد قالوا لنا نديروا لكم شوايات ديال السرديل، شوية شوية ماشي مشكل مزيانه. واحد شوية جابوا لينا واحد الطبيصيل فيه الحوت mixte، يعني متنوع. قال لنا واش ندير لكم شوايه في، يعني غير شوايه وحده ديال الحوت mixte، يعني ماشي جوج شوايات، غير وحده انا وياه. المهم كلينا المناضه شوية الفريت وهذا. مني كنسالي وكنتفاجئوا بانه قال لنا 600 درهم. ومن بعد قال لك 600 درهم. قلت لي الشريف، قالت لي 600 درهم علاش؟ يعني سولته قلت لي علاش 600 درهم؟ قلت لي يعني بزاف 600 درهم. شدوا واحد الورقة وستيلو وانا نكتب عليكم الكاتب في الماتش شوية معطل، ورقة وستيلو بدا يكتب كالامار 250، السرديل 100 درهم، شي حاجة اخرى بقى غادي ويغيزها 100 درهم 150 200 100 درهم. قلت لي يا شريف، قلت لي واش انت جاي تقول لي 600 درهم هادشي اللي كلينا في بلادنا ماشي بزاف؟ قال لك الحوت غلق مؤخرا، غلق صافي. بيني وبينكم خلصنا ومشينا في حالاتنا، اش غادي نديرو؟ اللهم تحضر راسك وتمشي في حالاتك. ايوا هادشي اللي كاين من ناحية المغرب. ولكن دابا اي ماشي هذا دليل على ان كاع البلايص اللي في المغرب خايبين، بالعكس مشينا لمراكش. اللي يعني بغيت انا اللي بغيت من اكادير مشينا لمراكش، كلينا الحوت في جامع الفنا، زعما داكشي زوين، كلينا وكل شيء، كلينا الحوت في جامع الفنا. لا ولكن الفكرة اللي باغي نوصل انا دابا، يقدر دابا شي واحد يتصنت لهذا الفيديو، يا اما غيعاير يا اما غيقول لك عياقه، يا اما ماشي على قضية داكشي. ولكن اللي باغي نفهم انا علاش حدنا حنا في المغرب الناس ما تكونش معقولة. علاش؟ حنا دابا بلاتي هادشي الهضرة، حنا دابا بلاصة اليهود غادي يقول خلص القدر القدر، غتخلص القدر القدر، ولكن راه ما زايدش عليك وما ناقصش عليك. في المغرب خاصك تبقى تحضي وتسول واش زاد واش نقص، تراك خلصتي ومشيتي وبقى فيك الوسواس. انت دابا ما تعممش حيت ماشي كلشي الناس خايبين، بالعكس وكاينين الناس واخا هما الناس، حنا ما قلناش الناس كلهم خايبين، ولكن قلت لك الامان ما كاينش. مول الطاكسي اللي هزنا من حدا لوطيل، مول الطاكسي اللي ركبنا معاه هذاك السيد انا الله يعمر لي هذا غير هي. والشمكره اللي بغاو يضربونا قدام دارك، اييه راه ماشي، راه داكشي علاش هضرنا على ماشي كلشي، ولكن بلادنا ما بقاش فيه الامان. حنا واحد النهاريات كنا معروضين لواحد العرس ديال صاحبو، مشى دار العرس في المغرب. المهم حنا جينا تقريبا مع شي 2 ديال الليل، حنا جايين كيبلاصيوها في الطوموبيل عرفتي، وهما اصلا تابعيننا بالسكوتر جوج. يعني انا شفتهم قلت ليه سعيد هادو راه شفاره، انا تنعرفهم. وانا اش قلت ليها؟ انا قلت ليها هادشي اللي خلات بلادنا اللور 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 على الشو تقولوا راه شفار، وشو سبحان الله العظيم كانوا نيت شفاره، وفعلا صدقوا شفاره، حيت انا كنعرفهم يعني عرفتهم بالله راهم شفاره. المهم جينا فين نضربوا الدورة للدار، من حسن الحظ ان ماما مسكينه باركه في الشرجم كتسنى فينا، يعني قالت لنا توصلوا حدا الباب غادي غنحل لكم الباب. يعني غير وصلنا حدا الباب، يعني كون بقينا كنحلوا بالسوارات او لا عاد غنصوني ولا هذا ما عرفناش شنو كان يوقع. يعني من حسن الحظ نزلنا من الطوموبيل، حلات علينا الباب طلعنا. هما ديك الساعة اللي يلا دخلنا حنا مع الباب وسدينا الباب، هما عاد وقفوا حدا الباب. يعني الصراحة هادشي كاين في بلادنا، بلادنا زوينة وكلشي وفيها الناس مزيانين والحمد لله غاده في التقدم وغاده وكتزيان، ولكن هادشي هو اللي خايب. المشكلة ديال الشفرة وديال كاينين الناس اللي ماشي ثقة، يعني ماشي confiance، هذا هو المشكل اللي عندنا في بلادنا بزاف مع الاسف. بزاف ديال الناس فاش تيرجعوا من شهر 8 في المغرب 99.9% تيقولك وقع لي شي مشكل، 99.9% تيقول وقع لي مشكل. انا الصراحة واحد القضية، انا كنوصل المطار كنقول يا ربي نمشي نهبط على خير ونرجع على خير، الصراحة كنخاف. دابا بغيت نفهم واحد الحاجة، علاش المراة، واش المراة ما تقدرش تخرج الدور بخاطرها؟ علاش المراة خاصها قبل ما تخرج الدور خاصها تحط تليفون وتحط ذهبها؟ علاش؟ حيت كاين واحد خرج شمكار وباركي. ما فهمتش انا شفت شي حوايج، شفت ناس تتشفر في الزنقة والبوليس 10 متر، والناس تخوت لي تقول لي تعالى شوف، تعالى فوق، تعالى وقف، تيقول لي moi خليه يترزق الله. هذا راه بوليس تيقول خليه شفار يترزق الله، ايوا راه خدمته. لا وراه بوليسي هذا. بوليسي راه خدمته الشفار، خدمته الشفار. سمحي لي، في هذيك ولاد حاطت ولاد زياد، محطة ولاد زياد، محطة ولاد زياد. والله حتى الشفار مشى، قلت له جعفر الشفار مشى هز ال sac ديال الدريه وغادي تيجري بحال ما هكا، ودايز من حدا من الباب وهو واقف تبارك الله، عنده واحد الكرش قدو قداش، هذا بوليس ديالنا تبارك الله مقدر. مشاو عندو، وهو اصلا لا بغى يتبعوا فين غيتبعوا؟ تقل عليه كرش. والله ما كاين واحد الكرش قدو. نكذب عليكم، ما ديروش مني قلة الصواب. حنا هضرنا هاد النهار، هضرنا في هذا الموضوع. انا مشيت المغرب عامين هادي باش مشيت المغرب، صرت خدمة في المغرب و salaire زوين بزاف. مشيت بغيت غير نسولها، كنت بغيت غير نعرف وصافي. ال domaine اللي خدام فيه، في ال domaine اللي خدام فينا، وصبت فيه ال salaire مزيان بزاف كاع وكلشي، وعندنا دارنا الحمد لله في المغرب. ولكن باش نرجع نعيش في المغرب، انا ندوي على راسي، ياكلوني انا من رجليا راسي في نهاري. علاش؟ حيت العقلية المغرب عندنا حنا مطورين تبارك الله، ولكن مطورين الاكثرية في شي حوايج اللي ما خاصهمش يكونوا مطورين فيهم. حنا نتمناو بلادنا تزيد لقدام والواحد يمشي مرتاح فيها، وهادشي نتمناو، هادشي صافي، هادشي اللي نقولوا. وبلادنا راه ديما زينة، ماشي خايبة، راها زينة، غير هي لا كانوا عندها هاد الحوايج غير يحيدوا هادشي، تحيد الرشوة، ما غتوليش غير زوينة، غادي تولي ال top، تولي رائعة. حيت راه المغاربة راه كلهم ما كاينش بحالهم. ولكن المغاربة اللي عندنا في المغرب الله يسمح لهم من شي حوايج، هادشي اللي نقولوا. ماشي كاملين، ولكن كاين ماشي كاملين، ماشي كاملين ديما ما تعممش، حيت ماشي كاملين، ولكن كاين واحد النوع ديال الناس اللي هو بحال هكا. يعني مثلا حنا عندنا في المقاطعات وداكشي، يعني مثلا انا عن تجربه كان بغينا العام اللي مشينا فيه، كنا غادي مشينا بالطوموبيل. المهم فاش كنا غاديين كنتفاجئ ان passeport ديال بنتي وافي. المهم مشينا هنا للقنصليه ديال في تورينو، صوبوا لينا provvisorio، عطاونا واحد الورقة يعني ديال laissez-passer، يعني ندخل نخرج، تدخل وتخرج بها. وخلصنا هنا، خلصنا 30 اورو، قال لنا سيروا المغرب ما غتخلصوا حتى حاجة، اي مقاطعه غتمشيو ليها غتعطيو هاد الورقة هادي ديال القنصليه ديال تورينو، ما غتخلصوا حتى حاجة من غير الخلاص. انا كنهضر على الرشوة يعني باش. المهم راجلي رجع وانايا بقيت، مشيت نصاوب لبنتي ال passeport. اولا قال لك خاص الاب ديالها يكون اولا يدير لك وكالة. المهم الرشوة، يعني الرشوة 10-0. اي حاجة بغيتي تصاوبها، قهيوه، بغيت نشرب قهيوه، غير باش نشرب قهيوه. هاد القضية الصراحة اللي خايبة عندنا هنا. بغيتي تصايبي وريقاتك قانونيا يصوبوهم لك وبكل فرح، وهم ضاحكين وهم ناشطين، وتقدري انت تعصبي عليهم، مع انهم هما راهم كيقوموا بالدور ديالهم. هذا نعاود لكم هذه بالضحك. دري صاحبي مشى المغرب في شهر 8، هو من نواحي ديال السطات، والمراة اللي تزوج بها من بني ملال. فاش مشى بدا يطلع في الوراق وداكشي ديال l'acte وداكشي، ما طلبوا ليه شي ورقة ديال مرتو من بني ملال، من المقاطعة ديال بني ملال. مشى لبني ملال، بعدا واش المقاطعة واش ال comune، بعدا مشى لشي بلاصة بحال هي مقاطعه. اش طلبوا ليه؟ ورقة، ما عرفتش شنو هي الورقة اللي طلبوا ليه. وقف تما كيلحق حدا الباب، صاب ورقة معلقينه كاتبين بان البيسيات خاسرين. وشوفوا الناس فين وصلت، بيسيات خاسرين. مشى دخل عنده قال لي الله يرحم لك الوالدين، راني جاي من نواحي السطات، بغيت هاد الورقة ديال مرتي مزروب عليها. وقال لي اخويا، قال لي كاع ما تتشوف، قال لي راه ال PC راه خاسر، الله يرحم لك الوالدين. لما وقف معايا تعاون معايا، خاصني نرجع معدي الطريق، كي غندير نبات في الاوتيل. وقال لي اخويا، قال لي اش غنقول لك، انا غادي نمشي نشوف، ربما يقدروا يخدموا. الدري صاحبي تا فاش شاف هذاك الديكور ديال ربما جبد لي 100 درهم، عطاه 100 درهم. السيد دخل داخل 5 دقائق خرج لي الورقة، قال لي شوف سبحان الله العظيم خدموا. الا راه الدري خاد الورقة خرج باك تتكيف كارو، ارجع طلب بحال ما هكا، صاب نفس الورقة ثاني معلقه، والناس ثاني تضاربوا وتيقول لهم PC خاسر. دابا علاش هذاك السيد ما يخدمش خدمته حتى هو؟ وراه تيتخلص، ماشي ما تيتخلص، راه تيتخلص من عند المواطن. علاش تا هو ما يقومش بخدمته، ما يقومش؟ يا ودي كاع الناس ديال الرشوة. لكن انتم ما باغينش تخدموا، خلي ولاد الناس يخدموا وخرجوا في حالاتكم. هادشي اللي نقول، خرجوا في حالاتكم صافي، راه هادشي اللي كاين. هادي شي موضوع اخر. نشكرك على الكلمة وسمحوا لي لا قلت شي هضره ماشي تلهي، كيزباري مرة تنزلق. المهم هادشي اللي كاين بالنسبة للموضوع ديال اليوم. المهم تناقشنا فيه غير مجرد نقاش، ولكن هادشي صراحة راه واقع، يعني هادشي واقع في بلادنا مع الاسف. من غير هاد المواضيع ديال الرشوة وهذا، كاينين مواضيع اخرى غير السبيطارات هادوك بدون تعليق، يعني بلا ما ندخلوا في موضوع السبيطارات، حيت فرق كبير بزاف صراحة. في المغرب الا مرض لك غير الدري مشكلة، والله العظيم الا كتوحل. هي بنتي انا يا بنتي من نهار فين هي لينا. اجي بنتي، اجي تشوفي، اجي طلي لي، قولي لي امك، قولي لي السلام. هاد البنت هادي من نهار تزادت، فاش زادت نقول لكم واحد شحال تقريبا 3 شهور 4 شهور هما منعسين في السبيطار ويديو يجيبوا بلا نص على والو، راه ما عاد حتى حاجة وتيقلبوا فيها. وكون صابت هاد الدريه في المغرب خاص ميزانية وميزانيه. الدري صاحبي عنده بنته تولدت شي 3 شهور هادي داروا لها مع 5 العمليات. كون صابت في المغرب 5 العمليات غيقدر يدير لها؟ صراحة راه ما يقدرش يديرها لها صراحة. هنا فرق كبير بزاف خصوصا في السبيطار، يعني السبيطارات بزاف. مثلا السبيطار ديال المغرب ما كيدخلوا المريض اولا انت خصك تحطوا الفلوس، انت خاص هادي، انت خاص تيني على هادي، انت خاص هذاك المريض مسكين راه جا يكون مات ولا داك الشيء المرض اللي كان عنده في الراس راه يوصل ليه حتى الرجلين، وهما باقين كيتناقشوا على موضوع الفلوس. هنا لا، هنا كيديروا الاسعافات هي الاولى. حنا نهضروا غير على الاسعاف في المغرب. الاسعاف يعني فاش كتعيط على الاسعاف يعني كتكون كسيده ولا شي حاجة، ما كيوصلوا عندك حتى اللي عطى الله عطاه. اول حاجة كيسولك واش كاين الدم. هنا كي كان الدم كي ما كانش الدم 3 دقائق حتى 5 دقائق كتصيب حداك، ما كتجي فين كتقطع. ولا كان شي حاجة grave تجيك الطيارة. بصح يعني ما كتجي فين كتقطع التليفون حتى كتلقاهم واقفين. وعلاش هاد الناس كيتخلصوا، والناس اللي خدامين في المغرب راه حتى هما كيتخلصوا، غير كلا والعقلية ديالو وكلا والنية ديالو. هاد الناس اللي هنايا عندهم الحب ديال العمل، يعني كيخدموا كيأديو العمل ديالهم بواحد الفرح. حنا في بلادنا ماشي كلشي كما كنقول لكم، انا ما كنعممش، ولكن كاينين بعض الناس اللي صراحة كيخدم وهو مجمل عليك، مع انه راه مخلص مع الاسف. هنا كيخدموا بواحد الحب، يعني واخا تكون مستريسيه، واخا تكون كما كانت في وجهك كتضحك لك وكتخدم معاك وكتقوم معاك بالواجب، وانت كتمشي ناشطة وهما حتى هما كيمشيو ناشطين. في بلادنا لا، دورتي مرحبا، ما دورتيش المهم البنكه خدامه، دورتي يضحكوا لك، ما دورتيش يغوبشوا لك مع الاسف. المهم هادشي كاين في بلادنا مع الاسف، ولكن في الاخر كتبقى راها بلادنا كنموتوا عليها اكيد. غير الله يهديهم والله العظيم. زعما هاد الناس اللي دايرين هادشي كنتمنى من الله يهديهم ويقوموا بالواجبات ديالهم، وان شاء الله بلادنا غادي تكون زوينة بزاف بزاف بزاف. المهم حتى لهنا بغيت نقول لكم السلام عليكم، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو قادم. سلم على الناس، الله يعاونكم، السلام عليكم.